احكي لك، احكي وين وداها بسرعة. والله ما اعرف. رائد احكي بالقرآن، اشرب من دمك اذا ما تحكي. رائد دخيلك. احمد وين وداها؟ لك انا وصلت لبغداد وحده ماكو. على كيفك. ها ما تريد تحكي مو؟